الحمد لله الحق المبين، هادي الورى إلى الصراط المستقيم، باعث محمد صلى الله عليه وسلم بلسان عربي مبين، رحمة بالمؤمنين وحجة على العالمين، وعلى آله وأصحابه وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والحول والقوة لمن لا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أما بعد، فإن الاشتغال بالعلم النافع لهو خير ما تصرف فيه نفائس الأوقات، وتبذل فيه أثمن الأعمار والأموال، وإن أشرف العلوم لهو العلم بشرع الله تعالى، وإن ثمرة العلم بشرع الله تعالى لهي التفقه في دين الله عز وجل، مصداقا لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. ومن هنا كان الفقه الإسلامي هو الميزان الذي توزن به الأمة المسلمة من حيث تقدمها أو تأخرها، وبه تقاس خيريتها، فكلما كان أهلها مشتغلين بالفقه غلب عليهم الخير، وكلما نقص اهتمامهم به قل خيرهم وكثر شرهم. ولما كانت الشريعة المحمدية الغراء صالحة لكل زمان ومكان، مستوعبة لكل التطورات والتغيرات التي تطرأ على البشرية، إنما كان هذا الصلاح بسبب ما تضمنه القرآن الكريم، الذي هو الأصل الأول من قواعد وكليات وأصول تخضع لها الفروع والجزئيات، وتنضبط بها الوقائع والأحداث مهما استجدت وتغيرت. وكان صلاحها كذلك بسبب ما تضمنه الأصل الثاني، الذي هو السنة النبوية من جوامع كلمه صلى الله عليه وسلم، الذي أوتيه يفسر به أو يفصل به ما أجمل وعمم في القرآن. ومن هنا كان الاشتغال بصوغ قواعد كلية بناء على هذين الأصلين أهم ما يجب على الفقهاء العناية به داخل الفقه الإسلامي، لأن هذه القواعد هي الوسيلة التي تكفل ضبط فروعه، أي فروع الفقه وجزئياته، وتخريجها على أصولها وإلحاقها بكلياتها. قال العلامة مصطفى أحمد الزرقاء رحمه الله: ولولا هذه القواعد، يقصد القواعد الفقهية، لبقيت الأحكام الفقهية فروعا مشتتة قد تتعارض ظواهرها دون أصول تمسك بها في الأفكار، وتبرز فيها العلل الجامعة، وتعين اتجاهاتها التشريعية. انتهى كلامه رحمه الله. ومن ثم صارت القواعد الفقهية علما مستقلا له مبادئه وله غاياته. وقبل بيان أهمية القاعدة أو القواعد الفقهية في جمع شتات الفقه وتسهيل مسالكه على الفقهاء، أود الإشارة إلى تعريف القاعدة الفقهية أولا. فالقاعدة في اللغة تطلق على معان تؤول جميعها إلى معنى واحد يجمعها، ألا وهو الأساس. فقواعد كل شيء أسسه وأصوله التي يبنى عليها، سواء كان هذا الشيء حسيا كقواعد البيت، أو معنويا كقواعد الإسلام وكقواعد العلم وكغير ذلك. أما في الاصطلاح فقد حدت القاعدة الفقهية بتعريفات كثيرة، أكتفي منها بتعريفين. أولاهما لأبي عبد الله المقاري، الذي حدها بقوله: ونعني بالقاعدة أي الفقهية كل كلي هو أخص من الأصول وسائر المعاني العقلية العامة، وأعم من العقود وجملة الضوابط الفقهية الخاصة. وتعريف ثاني للعلامة محمد الروقي حفظه الله، الذي حدها بقوله: القاعدة الفقهية حكم كلي مستند إلى دليل شرعي مصوغ صياغة تجريدية محكمة منطبق على جزئياته على سبيل الاضطراد أو الأغلبية.
وسأكتفي بشرح التعريف الثاني لأنه تعريف مبسط، ولأنه جاء بعد أن اعترض على تعاريف الفقهاء أو الذين حدوا القاعدة الفقهية. فقوله حكم كلي أفاد هذا القيد أن القاعدة لا ترتبط بجزئية واحدة بل بعدة جزئيات. وخرج به كذلك الضابط الفقهي الذي يجمع فروعا من باب واحد. قال السيوطي رحمه الله: القاعدة تجمع فروعا من أبواب شتى، والضابط يجمع فروعا من باب واحد. إذن القاعدة تختلف عن الضابط. القاعدة تجمع فروعا من أبواب شتى، فقاعدة الأمور بمقاصدها هي شاملة لفروع من أبواب شتى مختلفة، بينما الضابط يجمع فروعا ولكن من باب واحد، كقاعدة أو كضابط: من لا يرث لا يحجب وارثا، من لا يرث لا يحجب وارثا إلا الإخوة للأم. فهذا الضابط يجمع فروعا ولكن من باب واحد الذي هو باب الإرث، وبالأخص من فصل الحجب في الميراث. وقوله أي قول صاحب التعريف مستند إلى دليل شرعي، أي الحكم الكلي مستند إلى دليل شرعي، أفاد أن القاعدة الفقهية هي حكم شرعي يستنبطه الفقيه من الأدلة الشرعية، وذلك كاستنباط قاعدة الحرام لا يتعلق بذمتين من قوله تعالى: ولا تزر وازرة وزر أخرى. وقوله على سبيل، إذ لا أفصل في كل جزئيات التعريف، وإنما ما يحتاج إلى شرح منه. وقوله كذلك على سبيل الاضطراد أو الأغلبية يفيد أن القاعدة قد تستوعب كل الجزئيات وكل الفروع، إلا أنه قد يشذ عنها بعض الفروع فلا تنطبق القاعدة على كل الجزئيات، إنما تنطبق على أغلبها، وذلك كقاعدة الحكم معلق على الغالب لا على النادر، وهي قاعدة فقهية تجمع فروعا من أبواب مختلفة شتى. الحكم معلق على الغالب لا على النادر، فإنه أحيانا كما قال القرافي رحمه الله: فإنه أحيانا يعتبر الشرع النادر ولا يؤخذ بالغالب. وذلك كمسألة، يعني هذه المسألة ذكرها القرافي رحمه الله في الفروق، كمسألة أن ما يغلب على الولدان أنهم يوضعون ل6 أشهر، أن الولد يولد ل6 أشهر، كما ذهب إلى ذلك من قال بناء على قوله تعالى: وحمله وفصاله 30 شهرا، أن غالب الولدان يولدون ل6 أشهر. فإذا جاء الولد بعد 5 سنين من امرأة طلقها زوجها ضار، أي هذا الولد ضار بين أن يكون زينا وهو الغالب، لأن غالب الناس، غالب الولدان أو غالب تلد ل6 أشهر إلى 9 أشهر. فإذا جاء الولد بعد 5 سنين من طلاق هذه المرأة من زوجها ضار بين أن يكون زينا وهو الغالب، وبين أن يكون تأخر في بطن أمه وهو نادر بالنسبة إلى وقوع الزنا في الوجود. لكن الشرع ألغى الغالب وأثبت حكم النادر، ألغى الغالب فلم يقل بأن هذا الولد من زنا، وأثبت حكم النادر وهو تأخر الحمل. والمصلحة في ذلك يعني أنه ألغى النادر، ألغى الغالب، ألغى التعلق بالغالب وأخذ بالنادر للمصلحة رحمة بالعباد ولحصول الستر عليهم ولصون أعراضهم عن الهتك. فالغالب على القواعد الفقهية هو وجود الاستثناء وعدم الاضطراد. قليلة هي القواعد التي تكون مضطردة ومنطبقة على جميع جزئياتها. ولذلك قالوا رحمهم الله: ومن القواعد عدم اضطراد القواعد، أي إن لكل قاعدة استثناء،
والله تعالى أعلم وأحكم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.